سوينا لهم دورات مجانية يدخلون بيها يتعلمون الحرفة اللي يريدوها، الخياطة أو الطبخ أو الحاسوب. أنا كنت ما أعرف كل شيء على الحاسبة، وبعدين جيت لهاي الدورة وتعلمت وصرت جيدة جدا بالحاسبة. حتى من خلصنا الدورة يعني من نجي يعلمونا شغل أضافي. كل العراق.